ندرا شنو نعملوا لها، نحطوا لها ورده ونفشفشوها بالبارفان من برا، وندرا كيفاش نعملوا لها طاولة وكراسي باش نوصلوها بالطريقة اللي ندرا كيفاش، خاطر احنا ما نحبوش ندرا شنو، والا عندنا قضية بعدها، والا باش نطلبوا حاجه. الراجل لا، الراجل يصبها لك في خليقتك طولك كيكا وتقول يوجع فيا ما قدرنيش، والا يا اخي كيفاش ما جاش لبالو اللي انا باش هو يعرف اللي تنرفز، هو ما يعرفش اللي هي تنرفز فيك. جملة واحدة الحكاية جمله. So احنا نساء يلزمنا بالمنجد، surtout في الوضع اللي احنا فيه، اللي احنا ولينا توا بالمنجد 30% نساء و70% رجال. 70% رجال حشا اللي ما يستاهلش، فيهم 50% رجال و30% رجال رجال. به 30% رجال رجال، شوف قديش عندهم من مراة يتقاتلوا عليهم. دقيقة تنرجع نقرا ال message، كتبت لي paragraphe يا أيمن. So باش توصل انت المرأة فينا تلقى راجل، راجل معناها راجل بختم الجودة، راجل بالمنجد، معناها تدوروا هكا على اليمين على اليسار، surtout تدوروا على اليمين على اليسار، نعاود نحكي تدوروا على اليمين على اليسار تلقاه راجل ثم vraiment حاجة طيارة ياسر. هذا نحكيو على الرجولية، فما بالك على الطبيعة. الطبيعة ديك حاجة أخرى لا علاقة مع الموضوع. احنا النساء وقت اللي ناخذو نلقاو راجل، كي تدوروا يطلع راجل، معناها تقلبوا يطلع راجل، مع يطلع طبيعته ندرى شنو، مع ياخذنا احنا مشي في بالنا احنا اللي احنا يرى فينا الراجل اللي ندرى شنو هو، بعد شهر شهرين يرى فينا انسانة تقص شعرك، تحط lentilles، تزرع نخلة، تعمل اللي تتخيله في مخك، ما يدخل من الباب يغزر لك ça y est، هو مبرمج عليك، انت سكانيك c'est bon موجودة ذيك هي. So شنو اللي يقعد؟ تقعد المرأة الشهلولة الحلوة المزيانة اللي تصوحبوا، اللي تقبلوا بأي كلمة يقولها، حتى لو كان كلمة ما يوجعها بها وإلا جلطة بجلطيمة ولا ندرى شنو. على خاطر حتى كان هما صحاب برشا ال couple هذوكا، هو راهو باش يغلط وماهوش باش يخونها pour lui، هو باش يضعف، هو مش باش يمشي مع امرأة أخرى pour lui، هو باش يزل، هو ماهوش باش يحترمها pour lui، هو ربي خلقه هكاك، هو مش معناها يكرهها pour lui، هو يحبها يموت عليها، اما ما so المرأة اللي بعقلها وتلقى راجل مريقل هي ذيك اللي باش تكمل تخدم مخها، تخدم مخها وتخدم مخها كما اللي حكينا عليهم هكا النهار اللي فن التبهليل، فن التبهليل باش نجم تكمل هي وياه. Le reste الكلهم اللي نحكيو عليهم اللي قاعدين يطلقوا، قاعدين يطلقوا لواش؟ يطلقوا على خاطر صاحبه مطلق وصاحبه الاخر مطلق، اما صاحب صاحبه مطلق، اما صاحبهم الخامس مطلق، جار صاحبه مطلق، اما عندهم صاحبهم من غادي اللي يتقابلوا ساعات في القهوة هذاك معرس ممسوح بزوز. C'est bon، هي اللي موجوعه منه عندها صاحبتها مطلقه وعندها صاحبتها اخرى vieille fille ما لقاتش راجل مازالت، وعندها صاحبتها واحدة اخرى مطلقه، عندها ثلاثة صاحبات اخرين مازالت ما خدتش راجل، عندها صاحبتها اخرى مطلقه، عندها ثلاثة صاحبات اخرين شدوا رجالهم يخونوا فيهم. وقت اللي هي تبدا تبكي وتغوث على سعدها وايامها المكبوبه وتبدا هي تحبهم ينصحوها، يخرجوا لها المطلقات، تبدا تقول لها مالهاش في بالك انت مالها احنا علاش طلقتوا؟ كل واحدة تحكي لها حكايتها، هي كتعيش الوحدة نتاع الوحدات هذوك، تزيد تركب لها اللي هو انت من هكاك وتولي تتوقع هو يعمل اي حاجه. تخرج لها اللي ما خذتش راجل، اش تعمل لها؟ تحب تحسسها خاطر هي عندها complexe مسكينه اللي هي ما خدتش راجل. هي مش مشكلتها اللي هي ما خدتش راجل مسكينه، خاطر مسكينه بالمنجد البنات ما عادش لاقين رجال باش يعرسوا توا وياخذوا رجاله، خاطر الرجال déjà فما فيهم برشا ما يخدموش مليح، ما همشي معناها comme pas. باهي on s'en fout. تولي مسكينه inconsciemment اللي ما خذتش، مش معناها الكل، تحب توريها اللي هي مرتاحة بلاش راجل، تقول لها ملاش في بالك انت ملينا ليش ما خديتش لتو. انا راني انا يجيوني 10 كل يوم، اما انا ما ناخذش وما نرضاش باش ما يرجراليش كيفك. تزيد تحسسها اللي هي مصيبة اعاقه مستديمه عندها، هي مازالت تاكل في روحها، تخرج لها الاخرى كل يوم غادي اللي معرسه وشدت راجلها تصوحب. قلت لها تخلني اول واحدة انا نشدها مع راجلي وراجلي وراجلي، ما فلانه يدخل لها البيت النوم، يدخل لها واحدة قدامها هذيك déjà وهي تستنى في راجلها باش تندبلو السعد نتاعو، باش تندبلو ايامه، باش تحط له المسدس في الشربه، تلقاه هو جاي من القهوه. ساعة هو ما يجيش من القهوة ليلتها، هو ليلتها يمشي يسهر، يروح لها اللطف عليه هكا خلفي خلاف المحامي، خاطر صحابه يقولوا له عرس. ساعة نحكيك حاجة، انت مش تعدي عمرك الساعة الكل وكل كلب وكل بهيم، وساعة أول حاجة يفكروا فيها الرجال الخيانة. رد بالك اللي معاه هذوكم كلهم المطلقين يلزم يطلع له، يلزم يطلعوا له، كل واحد يطلع له اللي مرته ما تصلحش، ومرته شدة تعمل وتعمل. انا على خاطر اولادي ما حبيتش نفضحها ولا خاطر كرامتي. الاخر يقول له وانا طلعت جابوا لي دوسياتها قبل، والكلهم يوليو نساهم ما يصلحوش، والكلهم يوليو des victimes ما بينهم بين. رد بالك، قبل كان الراجل ما يقولش ويخاف، راه قبل كان الراجل يستر على روحه حتى كان فما حاجة بالمنجد صارت ما يقولش لا توا، لا توا لا شديتها توا، tellement احنا ولينا esprit لطف علينا، ولينا ياسر متفتحين، ولا يقول شديتها مع صاحبها ورجعت تلقاها مع صاحبها normal. احنا ولينا كيما المسلسلات المكسيكيه، حتى كان مش مع صاحبها يردها مع صاحبها، ما يقلقش الموضوع معناها tellement الحكاية. والا شو يقول له؟ يقول له انت من توا صاير فيك هكا وهكا، مالا كان تجيب الصغار، وكان مازلت باش تعمل لك، باش تركب عليك باش تجيب صغار، باش قد، ويدخل له من بعد في النفقة طول، ويدخل له في حقوق المراة، ويحكي له على بورقيبة، ويحكي له على كيفاش باش يقعد يعاني، ويحكي له كيفاش باش يطلق وباش ياخذ امراة الاخرى، والاخرى درشني باش تعمل له ندرشني، ويعمل له يلقى له حل هو في حياته، يقول له اسمعني وصوحب وما تصوحبش واعمل وما تعملش. هو déjà يروح للدار يحب يصوحب ما يحبش يطلق. هذا اذا ما صوحبش في السهريه هذيك، اذا في السهريه هذيك هو ما صوحبش ما يحبش يطلق، هو هاكا مازال ياكل في روحه خاطر حنين الراجل après tout ماهوش خايب. يا اخي ايش عملت له؟ قتلت له ابوه. هو مروح وهو مصوحب، بسم الله على ولدي، اللطف على ولدي، عروس جديد، يلقى المراة في الدار اللي تدخلها تلقاها حاضره vaccinée كي تحرش numéro 3، ينتنوا يشنعوا ياكلوا بعضهم يطلقوا. كيف يطلقوا؟ فما deux catégories نتاع مطلقين، فما اللي يطلقوا يبدا شيخ وفرحان مرا ولا راجل، ويبدا يقول يا ربي الحمد لله على النعمة، وكل يوم يقوم يحل عينيه من النوم يلقى روحه راقد وحده، يحس بحرية غريبة، يحس روحه فرتته أكل خرطيفة ديك اللي بلولها راسها بالزيت، يحس روحه حاجة قوية ياسر، يبدا يظن عامل كيف، وكل ما يراه زوز باش يعرسوا يسخفوا. هذه حالتي أنا نوعا ما ساعات. وكل ما يراه زوز متفاهمين يبدا يصلي على النبي وما شاء الله تبارك الله، ويبدا مسكين يقول مازال فما امل بالكش نجم نعاود حياتي، يعطيوه هكا ال push هذيك البنينه اللي يقول نجم نهار ينجم، باقي مازال عايش في الحاجات الحلوة. كيما يرى ناس فك يدك من شوشتي يبدا مسكين خايف يزيد يرجع يحمد ربي مرة اخرى. فما النوع الاخر، النوع الاخر اللي طلقوا، اللي يخافوا من كلام الناس numéro 1، ويوليو معقدين ومرضى ويحبوا يخلصوا ذنب المرحوم ولا المرحومة في جدد. هذوك المصيبة وينهم؟ هذوك اللي مشكلتهم مشكلة، هذوك اللي أكثر الناس يعانيوا منهم. فما ناس وقت اللي ال catégorie الأولانية وقت اللي يطلق ويبدا يحمد في ربي اللي هو طلق ويرى ناس باهين يقول النجم نهار نلقى، وقت اللي يرجع ياخذ يعرس مرة أخرى يبدا عامل ورقة وستيلو ويبدا عارف هوني يلزمني نعمل هكا وهوني ما نعملش هكا وهوني عملت وهوني ما عملتش. حتى كان عاود طلق مرة أخرى بالنسبة لي أنا عادي جدا الموضوع، ونعاود حتى لين نرى في ناس مازالوا بالكدا. انا عندي صحابي ان شاء الله نعرس 500 مرة، انا مراة مستعدة، عندي استعداد تام باش تفهموا قداش انا مراة gentille ومضحيه، قداش انا مراة عندي انسانيه ونحب نعمل الخير. انا مستعدة نعرس حتى 50 مرة، ما يقلقنيش الموضوع جملة. شنو هو المشكلة؟ انا مانيش كل واحد. خليها عندكم. انا مانيش كل واحد شنو نجيب منه في الصغار. انا في الاخر ترسيني حتى Skype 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 من كل بلاد نكلم في ولاد في بلاصه. ça y est، الاولاد وجبناهم وكملنا. اما عرس يا خويا وطلق وعرس وطلق، وين ال problème؟ ونهار اللي تلقى عبد ترتاح معاه اقعد معاه. اما تاخو راجل تقعد تجيب في الصغار، ولا تاخو مراة تقعد تجيب في الصغار، وخذ خذ من الصغار، déjà وفي. الا اذا ملياردير ياسر تبارك الله واحد مصلي على النبي، كان شي نجم يصرف على برشا صغار هكاكا، هذيك حاجة اخرى. نقراو les messages. peut-être برشا فيكم كرهوني، سامحوني، نجموا برشا كرهوني راه، اما هي c'est la vérité راه. انا sincèrement خاطر خاص surtout الروبة متاع العروسات تطلع للموضة برشا، فما فازات وديزاينات جدد، pourquoi pas. وعندي برشا صحاب، كل مرة نعملوا قعدة شبابة ونعملوا عرس، وين ال problème؟ باهي، خلينا نقرا. فهمتني عزيزتي؟ علاش توا نرجع لك يا عايدة، يعرسوا ويجيبوا الصغار ويطلقوا، يبدلوا في الجو، voilà، بدلوا في الجو، ما عندهم ما يعملوا. انا مثلا بدلت الجو 15 سنة كي ما لقيت ما نعمل، عرست جبت اربع صغار، ومن بعد قمت قلقت، قلت تعرفي كيفاش؟ خنطلق يا ابو زينك. اما نحب نقول حاجة بشكل هوني رجال، نكره، مش نكره، نحقد على المرأة اللي ترضى تضرب من عند رجلها وتتخان من عند رجلها. مش غلطة وزلة، لا، فما نساء فاهميني. نكره المرأة اللي تاكل الضرب ونكرهها وما نحنش عليها وما تسخفنيش. المرأة اللي ترضى وتسكت وتاكل الشلاكة وتقول لك على خاطر أولادي، ما تسخفنيش جملة وما عندها حتى excuse. وربي خالقك باش تعيش مرة واحدة. تحكي لي حتى موضوع، فما نوع متاع نساء، تحبوا تحبوني تحبوا تكرهوني، فما نوع متاع نساء يحبوا البكاء ويحبوا الدراما. فما نوع متاع نساء تحب مثلا رجلها يقتلها بالضرب ومن بعد يخرجوا يسهروا، pour ne pas dire autre chose. النوع هذايا متاع نساء انا ما نحبوش. فما نوعية متاع نساء تحب تكون soumise، هذوما انا نكرههم وما نحبهمش وما نشرفش بهم وما نلقى لهم حتى عذر في حياتي. وما تعملوا يا ورد بالكم تصدقوهم، يعملوا تقول لك وانا على خاطر اولادك صغار. كبرهم عوام معينه، اصبر، كبرهم عوام معينة وطلق. كبرهم حتى لين توصل انت تعرف روحك وقفت على صغارك، فك العوام هذوكا وبداو صعب صغارك يستوعبوا ويفهموا ويعرفوا كي تحكي معاهم يفهموك. اما كل يبداو 30 سنة وما يعملوا كيك، هذوك ما يسخفوش حتى طرف. به شيماء، انا كرهت العرس يا ددولي. لا تطولي، تحبوا ما تخافش عزيزتي، عرس عرس، شي يهمك العرس، الصغار لا. ايمن بربي نحب نعرف اش معنى راجل يستاهل، اش معناها؟ عاودها لي ايمن، الراجل شنو يستاهل؟ تنقول لك يستاهل ولا ما يستاهلش. ضحى، معناها العرس مشروع فاشل. علاش مشروع فاشل؟ احسب روحك حليت باب حانوت نتاع كفتاجي، ما مشيش الكاسكروتات نتاع الكفتاجي، حبيت تحل crêperie تخدم. انت كي تحل حانوت نتاع كفتاجي مثلا في ال centre-ville يخدم لك، كي انت تحل حانوت باش تبيع فيه الماكارون في ال centre-ville ما يخدم لكش. tente ta chance، ما خدمش، ما تقعد واقفة مربع يديك. وين ال problème؟ شو شعري يمشي بالعرض ما شبو. شنو هو المشكلة كي تعاود تاخو وتعاود تاخو؟ شنو هو المشكله؟ تو شنو معناها؟ باش نسال كلنا، يا اما نسال كلنا ناس ملاح يا اما رجال كلهم ناس ملاح، ولا كلنا نساء خايبين وكلهم رجال خايبين. ما تنجمش، فما باهي والخايب partout. يجرب، شنو المشكلة كي تجرب؟ ولا يلزمنا نجيبوا في الصغار في الصغار في الصغار؟ والا ردوا بالكم، فما نوع نتاع نساء تقول لك اتو يدور يدور ويرجع لي. هذاك يدور يدور ويرجع لك، يوصل عمره 60 و70 سنه حبي ذاك يرجع لك. bien sûr رجوع لربي، mais bien sûr باش يرجع لك، ما يمشي يرجع معناه من الاخر. وين تحبوا يرجع؟ معناه انت كي تبدا ماخذته وانت عمرك 20 و25 سنة وقاعدة وساكته وتقول يدور يدور ويرجع لي، هو كي باش يكملهم الكل باش يرجع لك. ما وين تحبوا يرجع؟ هذوك النساء زاد نحبهم برشا، كلي نحبوا يرجع لي. ما بنك juste انت اضرب الفيكس بجنبك باش تدهن له مليح، باش تريقل له اموره مليح، خاطر هو عمره ما يقول الدور الدور وترجع لي راه. فهمتوا؟ دور دور ترجع ليه وما يقولش. يا من الاول متفاهمين، ومن الاول بالقدر، ومن الاول تحبوا بعضكم، ومن الاول من الاول من الاول فما القدر والاحترام، ما فماش السبان وقلة التربية وقلة الحياة وقفوا ايدك من شوشتي قدام الناس. وقسما بالله، شوف انا مطلقه ورب الكعبة ما نذكرش روحي انا وبو اولادي تعاركنا وسمعنا لبعضنا الكلام وقدام الناس. وكي تطلقنا على خاطر ما عادش نجموا نعيشوا مع بعضنا. قلة الاحترام وكووه والكلام الزايد وذاك الكل، وذاك اللي خلانا وجلانا. اقعدوا قولوا تو يدوروا دوروا ويرجع لي. شيماء ما وليت الكعب الشربة ينفخ على السلاطة وانا تلكعت ما تلكعتش قد اختي لاباس، امورنا مريقله هنا نهبلوني مشبش بشعري والمكياج وقاعدة نحكي معاكم. قلت لكم عاودوا عرس واكثر شي من هكا. باهي معزز ونحبك يا درصاف، وانا نحبك يا قلبي. ميرا oui صحيح voilà. شيماء ها ولا بالرسمي معز نعشقك عايزك قلبي. مروة علاش أحلى حاجة الصغار وهذوكم اللي باش يبقاولك؟ bien sûr باش يبقاولك، bien sûr باش يبقاولك. كل اخر جمعة يجيو يبوسوك من راسك، يخليو لك الصغار عندك باش يمشيو هما ينجموا يسهروا، باش يقضيو قضيتهم، ينجموا يلقاو قيت مع بعضهم. bien sûr باش يلقاوهم. معناها انت ولدك كي باش يكبر بقدرة ربي يولي عمره 30 و 35 سنة، مش في بالك انت ولدك كل يوم عندك معناها، ولا بنتك كل يوم عندك؟ والله ما فهمت. تنجموش تعطيوني exemple على اولادهم بقاولهم كيفاش بقاولهم؟ معناها بقالك يهزك لل pharmacie، يهزك للطبيب، بقالك يصرف عليك باش تداوي، بقالك يجيك اخر الجمعة ويسال عليك بالتليفون ويخطف روحه من الخدمة باش يطل عليك، يقعد بحوايج هكايا وصباط ومقزمط لابس حوايج العيد، يقعد ربع ساعة باش يوريك لو يحبك برشا. بقالك كيفاش؟ فهمني كيفاش بقالك وانت حياتك مشيتك هكا، بقالك كيفاش؟ طب باش تكرهوني الناس كل يا خويا. انا نحكي انا مشكلتي لي انا واقعية اكثر من اللازم. انا مراة نحكي في الواقع، ما نعطيش الفقوس تحت البرنوس، انا نبدا نهز وننفض. بقالك كيفاش باش قراي وناجح خرج يقرا في امريكا في فرنسا، وين بقالك؟ عرس وخذا مراة تهبل ومتهني عليه وربي يهني ولادنا الكل، وخذا بنت عائلة ويحبوا بعضهم والوساده تغلب الولاده. يا بنيتي وين بقالك؟ خذيت راجل يهبل ويشرها ويموت عليها، وهي البرة وهو البرة يقرا وهو عنده جايزة نوبل وهي عندها الميدالية الذهبية في النووي في علم الذرة. وين بقالك؟ شنو اللي بقالك عايش اختي؟ بقالك وقتاش؟ من الاخر جايبه انت 9 صغار، كيف وقتاش بقاولك؟ بقاولك بالكلام الحلو باش تسمع برشا كلام حلو. نشري انا سيدي نتاع عبد الحليم نسمعه كل يوم. انا عارفه ولادي باش يعملوا لي هكاك، زاد ربي يفضلهم، ونحبهم يعيشوا حياتهم ونحبهم يشيخوا ونحبهم يعملوا على رواحهم، ونحبهم يعرفوا اللي باش يعيشوا مرة واحدة، ونحبهم يعرفوا اللي انا امهم راني مانيش عالة عليهم، ونحبهم يعرفوا اللي ما همش ملزومين باش يوقفوا حياتهم ويغيروا حياتهم على خاطر اي حاجة تهلكلهم حياتهم وما يحبوها، ونحبهم يغلطوا ويتيحوا ويعاودوا يقوموا ويصلحوا، وحتى كان ماتوا هو غلط، وحتى كان مات وهو ما نجحش ولا طريقة استيعابه يا خويا ما يستوعبش، هو إنسان مخه ما هو ربي خالقه ما بهيم. نردو المنفلوطي أنا بالسيف، ça أنا je n'accepte pas. عبد أكثر حاجة ينجم يعيشها في حياته قداش؟ 100 سنة يا خويا، عاش 20 سنة باهي، 25 سنة يا خويا ناجح ياسر، 25 سنة عنده الشهيد الكل، نحي منهم نوم ونحي منهم مشاكل ونحي منهم ماكلة ونحي منهم درشو ونحي منهم خدمة. ولواش أنا نعصر في عبد وناكله في قلبه وهو تخلق وحده؟ أنا شخت باش جبته ولا ده جا هو يلزمني أنا نستعمره ونحطه في القالب اللي أنا نحب عليه بالطريقة اللي أنا نحب عليها، باش انا الحاجات اللي ما نجمتش نعملهم ونحققهم يلزمو يحققهم عليه تراكتور ويلزمو ما يغلطش اغلاطي. يا خويا هو يحب يغلطهم يا رسول الله، هو يحب يا خويا يحب يغلطهم، هو يحب يتمرمد يا خويا، هو يحب يغلطهم. ساعات فما صحاب نبدا نرى صحاب مع بعضهم يجي يبدا يقول له الطفلة اللي انت معاها ما تصلحش، هو يحبها ما تصلحش. هو راجل، فما نوع نتاع رجال يحبك اللي تعملوا كيما الشغاله، تعملوا كي تعملوا كي يا سي سيد يا عمري ما تبصش للقمر، سايب الاخرى يحبها. انت ماك ما تحبش يا خويا، ربي يهنيك خويا برا مشي، انت ما تحبش سايب الاخرى خليه يحب. c'est كيف كيف. قداش باش تعيش من مره؟ باش تعيش مره وكي باش مش باش تموت. رد بالك، احنا مازلنا ما وصلناش للموت والقبر. وقت اللي العبد يبدا يطلع في الروح، الروح تبدا تطلع تغرغر ويبدا محطوط في التركينه. وقتها لا امه لا ابوه لا عمته لا ولد عمته لا خاله لا بوه عزيزو لا ولد عمة بوه لا ندرى اسمه، لا حتى مخلوق، لا الحلايبي لا العطار لا النجار ينجم يفيدوا بحاجه. باش يموت وحده، ياكلها في عظامه وحده، يحطوا له قطنه ويحطوا له في خديجة وفي الهفره على خير، bye bye. باش يبكيو عليه كالدمعتين، وكل واحد يبكي على عزاه وعلى روحه، ومن بعد يتذكروه، ومن بعد يقول لك التراب تجبد والقلب يبرد وندر شنيا، حتى لين على خير، حتى لين يتذكروه في ال5 سنين مرة، يقولوا اغزر كيفاش والله العظيم جت رحمه نهار الجمعه، tellement ما عادش يتذكروه. لويش تحبوا تردوا عبد parfait؟ يا رسول الله، ما تردوهش parfait، ما يحبش. هو يحب يا خويا ياكل العصا، صيبو ياكل العصا. بعد كي اذا عجبته يعاود، اذا ما عجبتوش تو يبطل. سهل ياسر الموضوع. اولادك اللي انت طلعتهم ناجحين، يا سيدي ميسالش، انتوما والدين ما فماش كيفكم، سبحان الله سبحان ربي، انتوما ترفرفوا كي جوانح من الجنة، جبتوا اولادي يفتقوا في العالم. لا اولاد ما فماش كيفهم. اولاد يا خويا، انتوما زوز couple تحبوا بعضكم على الاخر وما فماش بيناتكم مشاكل على الاخر، جبتوا صغار، الصغار هذوما طلعوا صالحين، ان شاء الله ربي يصلح لنا اولادنا الكل، وناجحين وبصحة وعافية والفتى النظيف والمهذب واللطيف وذوكم الكل، يغسل سنية بالمعجون ويشرب كاس حليب سخون والكل على بعضه. نجحوا، كبروا، عرسوا، عملوا عائلة. انت معناها وانت شايب وانت عزوزة باش تعمل سر ام السيسي، باش تعدي جمعة عند هذا، جمعة عند هذا، جمعة عند الاخر، جمعة عند الاخر. كان ولدك مرت ولدك تكحر لك، وكان بنتك رجالها يحب يدور بوكسور في الدار. مع امان ما يكونش على بعضنا، يزيو، رانا on a dépassé ce stade-là، رانا ناس مثقفين واعيين. يزيو من الترهدين، يزيو من البادة متاعكم، عيشوا حياتكم. الناس الكل قبل ب500 سنة وب1000 سنة y avait du monde، كبروا، عاشوا وحبوا وغلطوا وتلفوا، عملوهم الكل وقدوهم وطاحوا وقاموا وبكيوا وغوثوا وضعفوا ما بينهم وبين رواحهم وظهروا قويين ونجحوا وفشلوا وعملوا ذوكم الكل وكبروا وتهلهلوا ومرضوا وماتوا ولاو توا غبرة على الكراهب وتصبح على خير وبسلامة. ما تعقدوش الدنيا، راهي ما تسوى حتى شيء، elle ne sert à plus rien. عرسوا 500 مرة يا خويا، عليه ما تعرسوش؟ صوحبوا شو تو باش توليو تكرهوني. شو قديش الناس العقلية منافقه. انا personnellement كدرصاف، لو كان ما نحكيش دينيا، نحكي توا بالدنيا، انا par exemple نقول ما تعرسوش، عيشوا مع بعضكم، جربوا بعضكم، كان طلعتوا تصلحوا، كان طلعتوا ما تصلحوش. كل قوريه، استغفر الله، concubinage، تخافش ربي في الحرام. واحد كان يموت، يموت زين، يعلقوا من در شنو، يضربوه بالحجر. Vous avez raison، c'est bon، هذا اللي موجود. يعرسوا طلق، باش تعمل وا باش تشري راجل ولا مراة بالليغو تردوه كيما انتم تحبوا. شنو الحل معناها معاكم؟ نقراو الوحدات يلي تحبوا تجيبوا الصغار وتعملوهم ذوك الكل. به شيماء، واللي عنده صغار ربي يصلحهم له يفضلهم له، ان شاء الله يصير لي في مخه. ما فماش مروة، علاش قريتها؟ احلى حاجة الصغار. شيماء، الصغار هما اللي يخليوك ترضى وترضخ، واي قرار تحب تاخذه تفكر فيه 500 مليار الف مرة وتبكي وتسكت وتتحمل وتبدا تغزر المنقاله وقتاش تنجم تاخذ قرارك في الوقت الصحيح. هذوك هما الصغار. شيماء، يقول لك جيب صغار باش تشد الراجل. الراجل ما يتشد بحتى شيء يا بنتي، من غير ما تكسر راسك وما توجعش قلبك. تحكي لي حتى موضوع باهي. عايدة، لا، المعقول انه يشوفوا رواحهم يتفاهموا مليح بعد مدة وصغار اخر مرحلة. هذاك في امريكا يا حبي، هذاك في امريكا، يعرسوا، يعيشوا مع بعضهم، يشريوا كلب باش يحسوا رواحهم en famille، يربيوا الكلب، يربيوا الكلب، يربيوا الكلب. من مرحلة الكلب يتطوروا يجيبوا صغير، من الصغير هذاك كان عجبهم يجيبوا صغير واحد اخر. بعد يكبروا الاولاد يقولوا له علاش ما عرستوش؟ يلموا ولادهم يعملوا عرس وحدهم في الفاميليا، يزغرطوا الكل ويحنيوا لبعضهم الكل ويتصوروا. امان عايش اختي، عليه تعمل لي هكا؟ راني نحبك. قول لي تواس تينا ساعة ما عليها تجيبهم وانت صغيرة. ويكبروا معاك. كي حبي محليها، انا هاني نحب، انا شيخه بولادي الحمد لله يا ربي وفرحانه بيهم، وولادي نحبهم يطلعوا كيف ما هما يحبوا. سماح، المشكلة في الطلاق الصغار مش الوالدين. صحيتك محمد بهي الكافي. ها مشروع التونسي بالفازات. شيماء، عبادة تحب على ال vice. خولة، ولا صحيح قولي توازن در برشا logique يا حبي بالدموع. شيمونة، يجعلك شي تجيب واحد شتعاود مرة يا خالتي، أنا عاودت، شو نعمل؟ اسكت على روحك. معز، نحبك وانا نحبك يا عزيزي. هلا، عام لولاني juste شهر بعد العرس، لا يبداو وقتها يبداو يشنعوا. شيماء، قتلتني بالضحك. ايمن، تي بربي يقولوا لك اجا اخطب برك اللي عبدك وما بعدك، pardon، يبدأ يضرب من الخطبة خاتم وفردة، وفي العرس لازم داري وحدي وصياغة بالألوان الكل وروبا ودار وشنو وأصرف لين يفلس، ومن بعد تجي تقولك هاو ماكش لاهي بيا وما تصرفش، وتصرف هذاك الكل، بعد تجي تقولك نقولك نقليلك عظمة، وأمها تجيك تقولك جاية لدار بنتي. وهذاك انت وين تحط روحك عادي يا خي، تحبني نعملك؟ انت وشنو تحب؟ انت وين تحب تحط روحك؟ مش الناس كلها هكاك. مصطفى دريس، يا روح قلبي، عرفتك حتى انت حاطط l'espérance يا قلبي. سيرينا، يا روح قلب ددو. مصطفى المديسون ولا يا ددو، وينكم؟ مصطفى توا تكلم، والله والله نكرهكم. توا تجيني مصطفى tout de suite انت وسامي. Non non non، vous n'êtes pas gentils. عايدة، انا مش مقلقني طلاق في حد ذاته، ولكن صغيرات يقعدوا يعني باش نقراو، باش نقرا المساجات برشا، باش نرجع نكلم مصطفى. انا مش مقلقني طلاق، مشي الوقت. انا مش مقلقني طلاق في حد ذاته، ولكن الصغيرات يقعدوا يعانيوا. ما يعانيوش، لاباس عليهم صغار، توا يفهموا البلاوي الزرقاء اكثر من اللي نفهموها احنا. انا كنت صغيرة ابهم، يظل انا ابهم طفله في التاريخ البشريه، كنت مصدقه تصديقه بقري. ال génération تاع توا برا عايش بنتي فاش قام، يفهموا كل شيء، يفهموا يفهموا عزيزتي يفهموا، تخافش. باهي سيرينا، كلام صحيح ولا؟ فوني، bonsoir دادو، je suis en retard، dommage. ملا موضوع عجبني. بو فرطتو. Alors عايدة، اللي يخون مرة يخون ألف، واللي يكذب مرة يكذب ألف. هكاك نولي ما عاد نحكيو مع حتى حد في العالم، نولي ما عادش نحكيو حتى مع رواحنا. عزيزتي زايد زايد، ما تتبعش حاجات هذوما باش توجع قلبك، ça sert à plus rien. ماذا بيها نورة ما تدخلش ترى شعري هكا. سماح، قولت وازتي امان علاش هكا؟ انا بطبيعتي نخمم فيهم بالدزان الرجال، نحب نعرس rien que باش نجيب صغير و après نرجعو des simples amis. مثلا برشا صاحبتي يفكروا هكا ونعطيهم الحق لسبب واحد.